السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا بالبداية أهنيكم حلول عيد الفطر. طبعا فاصلت ما قد فاصلت بالفيديو، بأم الفيديو فاصلت. إن شاء الله الله يتقبل صيامكم وطاعتكم. اليوم آخر يوم دوام طبعا. بعد هذا السيد مرحبا. بعد ماكو شيء، صار السريع مال محمد القاسم حصر على الواحد يفتح فيديو. شباب اليوم الدعم مالكم كلش قليل، ما اعرف شنو السبب.